كنت قاعد جنبها في الطيارة والمضيف كان بيعدي على الركاب وبيوزع علبة عصير وزجاجة مية. أنا بصراحة من النوع اللي ما بحبش المية قوي، فقلت له شكرا مش عايز المية وأخدت العصير. بس هي أخدت المية ورفضت العصير بكل ثقة. وأنا قاعد كده حسيت بنوع من الإعجاب الغريب. قلت لنفسي ليه مش قادر أبقى زيها؟ ليه مش عندي الإرادة ديت؟ بعدين فجأة لقيت نفسي بقول أنت هتحسدها ولا إيه يا حازم؟ قلت لنفسي لا لا مش بحسدها، بس نفسي يكون عندي عزيمة زيها، نفسي أقدر أقول للحاجات اللي مش كويسة لا. وهنا كانت اللحظة اللي غيرت كل حاجة. لقيتها بتفتح زجاجة الماء عشان تشرب ومعاها حبة دواء. أنا ما قدرتش أكتم فضولي، وبما إني صيدلي اختلست النظر بسرعة على اسم الدواء. وهنا اتصدمت. كان الميتفورمين، المنظم الشهير للسكر اللي الناس بتعرفه باسم جلوكوفاج. في اللحظة دي حسيت بقلب انقبض. قلت يا نهار أبيض، هي مريضة سكر عشان كده رفضت العصير؟ ولومت نفسي بشدة. وقلت ها مش كنت بتقول عايز تبقى زيها؟ الحقيقة المرة يا جماعة إن إحنا كتير قوي بنكون في نعمة ومش حاسين بيها خالص. نعمة الصحة، نعمة إنك تقدر تاكل وتشرب اللي إنت عايزه من غير ما تفكر في سكر دمك هيحصل له إيه. يعني موقف زي ده وإنت لسه بصحتك وإنت لسه جسمك بيشتغل صح، فيها إيه لو اخترت المية بدل العصير الصناعي اللي مليان سكر والمضر بصحتك؟ هتقول لي يا دكتور أنا بصحتي وأحرم نفسي ليه؟ هقول لك لا يا صديقي، مش حرمان. اشرب العصير براحتك بس يكون طبيعي مش صناعي، بدل ما بعد كده لا قدر الله ما تبقاش قادر ولا تشرب الطبيعي ولا الصناعي. مرض السكر النهارده بقى مرض العصر. أكتر من نص مليار إنسان في العالم كلهم عندهم سكر. نص مليار مريض. وعلى الرغم من إنه مرض العصر، لكن بشوية عادات بسيطة جدا تقدر تحمي نفسك من الإصابة بالمرض ده. وأنا مش جاي أقول الكلام المكرر عن الرياضة وتقليل الوزن، طبعا دول مهمين، لكن أنا جاي أتكلم عن حاجات بسيطة في أكلك ممكن تعملها من النهاردة. لو انت شخص بتحب الخبز ما تقلقش كله براحتك، بس اكتفي برغيف واحد في اليوم. اهو منه اشبعت نفسك ومنه الضرر هيكون اقل بكتير. ولو انت شخص بتحب الرز كله عادي، بس حطه في طبق اصغر من اللي انت متعود عليه. اشبعت نفسك لكن بضرر اقل. ولو انت بتحب العصير اشربه بس يكون عصير طبيعي من غير سكر مضاف. والافضل كمان تاكل الفاكهة نفسها بدل العصير. ولو انت بتحب الحلويات الشرقية زي الكنافة والبسبوسة كلها، بس خليها مرة أو مرتين بس في الشهر، بحيث تشبع نفسك والضرر يكون أقل. ولو انت مدمن شاي وقهوة مش هقولك اشربهم من غير سكر، أنا عارف إن ده صعب، لكن على الأقل بلاش السكر الأبيض واستخدم محلي سكر استيفيا أي شركة يكون سعرها مناسب ليك. تغييرات بسيطة مش محتاجة مجهود خرافي، لكن أثرها بيكون كبير جدا. هتحميك بإذن الله من إنك تبقى مريض سكر. الحلقة اللي جاية بإذن الله رسالتي هتكون موجهة للشخص اللي في مرحلة ما قبل السكر، المرحلة التحذيرية اللي بتنبهك وتقولك الاختيار في إيدك. عايز تبقى مريض سكر ولا لأ؟ اكتب لي هتنفذ كام نصيحة من دول في التعليقات. وتابعني على اليوتيوب والفيسبوك والتيك توك. حازم منير يحييكم والسلام عليكم.